اطلع يا ابو ماضي، اطلع، اطلع يا واطي، انزل يا واطي. شو بدك مني ولا؟ انزل يا قتال الحمام، انزل، انزل يا غدار. نازل لك. انزل، انزل يا قتال الحمام يا غدار، انزل لورجيك قيمتك. اليوم يوم ولا دبور. انزل يا قتال الحمام، انزل، انزل يا غدار. جعل بابو لها. لك شو ذنبهم هدول الطيور البرايا؟ لك شو ذنبهم؟ لك شو ذنبهم لتفطسهم واحد واحد هيك؟ لك يا حرام الشوم عليك. انو طيور هدول؟ انا ما دخلني، ولا جاي تتبلاني بقلب بيتي؟ لك انا جاي اتبلاك؟ لا والله ما حذرت. لك انا جاي ابتلي فيك، اسحبوا لا. انا اللي بسحب. لا لا لك هون، لك هون، لك هون، لك هون، عمل لك هون، لك هون، انتوا لا هون، هون، لك هون. يا بروحي يا بروحك، ما مش في قلبي الا روحك، خطيتها الحمامات بس. بعيد عنه لا تقول انا قتالك يا واطي. ضب سلاحك، ضب السلاح بيد امثالك بيجرع. لك ما فشرت يا واطي، قرب لك. أنا شو دخلني بطيور أبو نيزك؟ شو دخلني لحتى تتهمني فيه؟ لكان شلون ماتوا كل طيوره أبو ماضي؟ فهمني إياها، هي عرب لي إياها. إله كم يوم غايب عن بيته أبو نيزك، بجوز ماتوا من جوعه. بسلامة معرفتك أبو نيزك، الطير لما بيكون داشر رب العالمين بيطعميه، لأنه لما يجوع بيهشل بيروح بياكل وبيرجع لهون لعشه، وأنا طيوري داشرين، يعني مالهم محابيس مثل ما عم بيقول لك. ايوه، شو يعني خطار؟ يعني مقصودة، هن اللي قتلوا لي طيوري. العمى، معقولة يساووا هيك؟ لك معقولة ونص. خد هدول الميات وشرب طيوره لأب ماضي منه، وشوف كيف رح يفطسوا طيوره واحد ورا الثاني. شو هذا ابو نيزك؟ ما بدك يعني صدقك انك ما دخلك بقتل طيوره للدبور؟ وشو يعني؟ شرب طيورك منه. بس طيوري مالهم عطشانين. لكان انا بشربهم بايدي. لا يا ابو نيزك، ما بتقرب عليهم بنوب. ايوه، بفهم من كلامك انك انت عاملها. عاملها، وكنت بدي اعملها من زمان مشان هججهم الحارة، وهلا صارت، واحمد ما عنده يطبخ. بس هي العمايل ما بيعملوها حميماتية قبضايات يا ابو ماضي. انا قبضاي ابا عن جد يا ابو نيزك، لا تتعدى حدودك. ايوه، انت قاعد ببيتي. ايه؟ معناتها لا بقى حدا منكم يلومني شو رح ساوي من اليوم ورايح. لا، اصحك ترفع سلاح بوش حدا مشان طير لك دبور، اصحك. انت عم تحكي هيك لك ابو نيزك؟ انت عم تحكي هيك؟ لا تفتق لي جروحاتي، لا تعيد الماضي، لا تعيد الماضي لك دبور. ليش حتى ما اعيده بقى؟ ابني نتل مشان طير لك دبور، ابني نتل مشان طير. شلون؟ كما شو له طير؟ راح مشان الفكاك تبعه، كلمة من هاد كلمة من هاد ما رضيوا يعطوه اياه، سحبوا الفرودة على بعض، راح فيها ابني لك دبور، ابني نتل مشان طير لك دبور. لك يروحوا كل طيورك، بس ما يخمش اصبع واحد من اصابع ايدها. انت غالي على قلبي كثير دبور، غالي على قلبي. انا شفت شبوبية ابني فيك لخطاب، كرمال النبي لا تحرمني منك. لك خذ بيتي بدل طيورك، خذ يلي بدك اياه، بس انت بعد من هون، بعيد من هون كرمال النبي. كرامتي ابو نيزك، وكرامتي؟ كرامتك عندي، انا باخذ لك تارك منه. انت لا ابو نيزك، انت لا، انت لا، انت لا، انت لا لك خطاب، خليك بعيد عن مشاكله. انا بعرف كيف رد لك كرامتك منه بدون ما حدا يلمس شعره من شعرات راسك، بس كرمال النبي بعد من هون، بعيد عنه. Thank you.